نابرا شجر راح يكون عندي ناي ديسيبلين شجر نيرو لايك ناي كده عندنا شجر نيرو أو بلالع شجر نيرو مثلا 4 شجر نيرو إيفن هذه روز تبل أخذ صراحة يعني راتنا بايزو مساكت نبر كلا من بحد أخذ نبل أخذنا ياو خمسة تقريبا كنا تبلعي تبنا شويت خباب زلوس درجة فرق نايتي استغرب الناروز فسيسي باي ذا واي أنا جريمة نزنيو أبزي فيديوزي مالتيو نايزي نسوا عجوجو زولا زلو بتشازي خونسي نايتها غازيت أنا أفتقد مئة زخونيرة تزفل أيا بقصات حني أبجد لا خدر يعني ربنا تيزولكم مريم بتعم زناد أزيسي قدامي نجر بزعما شوت مسقوط حتى زلا نسايا ويا قديمم تمخيرو مزيام وين نسا مساء مسشوي زخونه صلني هو سوشي سميتو نيرا ندحر زيفته اخيرو ندحر حما نجر كحاسبنا دلك وزاره بيخل نسا خن منتاي 10 غزي سمانا العدسي افتي حما ابارت كزاره كلت مسو خينا تسحق مسو خينا تقلدلا بأون زغازيطኛ زيا كتقص علوا فيديو زي كتطفو لوا مالك كتحتت لوا ني حدا فيديو بكيرات كي سمعت كيف فلت مطفى ونجريو أنا زعل عليا بس مدفع قد كسس الوعي أنا هاي تميديا كوبك أرخيصاتكو ميديا كون خمجي عين سمورة زي خناسي سبن خمهر بميديا سبن خردد أمبر ناي سبن خد أفيه خنن أنا زعجاتي إني زي أبوز حبوت هاي فلت أي كل فيديوهات حان سمتشات النيت فلت إننا إلى دومون بناي نفتو عندنا أن أرتيس مسأتنا سلامكم يزحلي كبرات حواتي انكو عدما ناوشانا لي بسلام مزاهم نيلو ما عنتي فيديو حيزيز مزاهم مالتيو دارقا رئيكم ما يخم تخونو ام نايل ميديا استزرق حبيبي ومالتيو ناي حفتنا الشويت استقبالات ألما بنبر بعل قزع دي خولو بنبر بعل قزع خمسة خون حزي خليدا ينزخونو قيلو زي تريوز اللهم بعل قزع يعني رزو لنا زلو بزوحنا قرت زاريو ام نايل ميديا مالتيو نزيد ما شويت مزقو ملسي هواتي للا اتملس نسو انتايو نسخة انتاي لأيو نزل نافتي ملء فيديو قبلكم يا سنايت حيث لايك شير سبسكرايب قارو ما يترسعوا سناي مكتال كونفيدنت يزول تقولوا لقد اسمعني ام منبر كذا كده اسمعتني زي شويت كمين بكميز بالخناتات نيرا مسلكي قال يوم مريندا غزولا قال يوم بسكوت بشاي غزولا حدا كي تسكف مو زي حكا بزكك لنا ولو خمتات نيرو دحر افتخم زي كنتات نحلوت يا مسايت فالدا زو نغير كوخي ناي نابرا شجر راح يكون عندي ناي ديسيبلين شجر نيرو لايك ناي كده عندنا شجر نيرو أو بلالع شجر نيرو مثلا 4 شجر نيرو إيفن هذه روز تبل أخذ صراحة يعني راتنا بايزو مساكت نبر كلا من بحد أخذ نبل أخذنا ياو خمسة تقريبا كنا تبلعي تبنا شويت خباب زلوس درجة فرق نايتي استغرب الناروز فسيسي خطر እንግዲህ ክራት ሐዋቴ ተቪዲዮን የሐደ ሰዓት الفرع አንዴ ግን ደሞ እቲ ነጥብ ዝኾነ ይሕዘልኩም መዚያ እና ከምዚ ልጅምር ገና እዚ ይኾነ ኣስዒበ ካትወልኩም እያ ፈለጉዕዞ ነዊሕ እዩ ተረዲ ኣድካሚ እዩ ብጣዕሚ ንነብር ነርና ነዊሕ ግዜ እዘን ምሸዊት ኣብ ዝኾነ ሓሳብ ክተውግዕ ከለኻ አይ ዶንት ኖ ዝኾነ ነገር መስመር ልኸትሕዛ مستم بشجرات هاي بس حني رمضو لك إذا كي نزيهم نختستخاخل قدن ديسكشن يدلي نعات مرتي يدليو مخري يدليو زي كبر يزبليها زيهم كوز حوا خلو قد يفون خيديو بالحساب يروح زين السن ولدو جنكت ناتن عدد إلكتريك يتهز كرات حواتي توداي كاوزي إذا جمر زلو سكاب حزي ولا حنت تعيش تدارو النجار يوبلن قد ما تزخفه جانا أبز حزي يزلو زوج حيوت هذا بتاع صبوا ألبوم سريعنا يسمى الكيز ده هذا عسرت مجمرة ألبوم ما بسرو اللي نزل درفونا مجمرة أيو كفتم أو أفتح ألبوم صراحة كلها كوز عدي كوريدا أركبي ينزلوا قتمو زيمو دايركتينجو كليب برودكشن يكون نعيت ألبوم برودكشن كلنا تيجي أبسا خد كلها تبدأ عم يزجر من مالتي أنا ألبوم أطرح تزنقر كوغناي بحوار كنا بركلنا زخفلكم مسوعة يكون زخام يكون كرش يكون أو كم جوبو يوسيدا نت ألبوم طرح المسرح بدك يجي نسوم العلمية 4 شمون تنشح
بالوجه ديره نع بروموت لمقبار التفلالي سينجل لمسرح كلي بروديس لمقبار ألبوم بروديس لمقبار تقول له مالتي ذكرنا أديس أبابا خلصت دخلنا بخلت شهر شيء توزيره كلب لا أب كلب يا كلب ده هدين دوفت تيجن تاني بجملة دمو دخلت شهر قبل كلام ياو لعلته أنا مسوات زجور كل أرياتها دنزي أحيزا يا خاب جزاوزيا مسكالي سب محتار جميرة مالتي أفت ساعات نسو ياو مخاد مسلي من مزي نوري واللي تردينا أنا ميت جمري شويت مخدا مسلا يوم تزيت مجوا ولا أتفتر النيرو يا قول تفتيرو نيرو يجرمكي شو عت ورحي نفس صور نيرا شويت قدمة السبع هذا سحيزة حكمنا وسنا حكمنا خلنا نتكلم على الأمر في مسوق واي حشا أبجز خلنا نزح خلنا هم سوليتي الدكاس يلن كتر الدكاس يلن أستات عصرت بعد معلتي بزي دكاس حلفنا يبخمسي مالتي أنا أتين ضف زدي وساني وسن دكتور أمانيل أي تزيت السنيدو كابزي لعندي تدمكنا غني شجر لفترة يخيل سلازي بحكم بملحانيت بقال خمسي كتسنح يتخيل سلازي سدد يبلني هو أنا أفتو مسدات لول فقادين جاي نورك زين زي هذا هبو دكتور أمانيل تي فيلينج جاي تردي مثلني ناتي حساب تزي سمعها نايكالي دكتور توسخي ريكومنديشن مخرن سمع بلني سو خلق كالني راديولوجيست دكتور يرجع اسم حزاناي لو دكتور يرجع عند دكتور ماركوس يسرحني وشو لا أولي هوني دكتور يرجع ونا بندا دكتور ماركوس كري أخلو تمساسال ريكومنديشن يو لأن وسينا أنا أول مالتي كسدد شيء كسدد كله تنسوسينا أو حديرة نجوه يو تي نايت السمن السال بروسس تساليتو أنا مرتي كبرات حواتي أنا حسرة بلا يمثلكم جن عند نتوصل لزخانة كم زي مسر مرتي كبرات حواتي برزاتهم ناي ساعات فرقاني مواقع مكوني ساعات فرقان كم زلوا بشويت جميرهم بشويتين وديمو كم تعنس تعذبكوا مرتي شويت مزجوا مجمرة من مع كم زي نبرة ناي مدرف حلمي أرتيس ناي مخان حلمي نهارلوا عندما من عقمي ينبرأي مس بيت سوياني را كأحد يفعل ما نواجي مزيان مساجي كتفالت كلا عني اللي يتجمر اسمع نسايك تجمر كلا بزح ديسبلين وران كرادنا اديو كابل عادي كاليس اراك تبلع خلا الرز كمزلنا سرحتني نيرنا يقولين سرحتني نيراتنا شي هافتامي خو سرحتني لتكايا شجري ولن سرحتني ما صار بايزوي زي اي قرر مالتيو بحدنا لعن هلاسي رز كتبلع خلاص قماش بارتي نبره خايز دبره وأتمزن أنا حلوس تبع عرس جمهور ممكن أقرأنا أي مالت بخالي فيديو دوما بعراتهم كم نقدر شجرني رايك خمس كبرني را أبيت قرات حواتي دق عبيتي ويا معي التمر عودي نعيي انت عينت حليت النهو تي عينت النهو مالت أنا كاستم هارسل كاب حد أرتيست كاب حد دراسي كاب حد مهر كم زي عينت قال يوز إلى يحسوي بجراش مالتي جندوم كن إيه زي جورا نجاري لي كن إيه بس ما كن إيه هيوز كابون تحل فيا كن إيه بتعن خباري أبي هيوز كا اتزخف أن اتزمرن كن أيو مالتي كن بتعم حمايس لذي كن زي جورا يلي مهر كنكا جزع كنكا كن إيه زي جورا نجاري لم بمحرك رينا صحزي عاوي درجة سلازلا بالعلي تكون تخيل بتشا ولا بالعلي تخوننا صبوا درجة سلازرعة مكنياتهم شويت كم تزعل لنا نسو نحن ينفلت علينا اثنا درافيت كم مخانا إلى نفلت بي كاميرا وزي بتيحة بخمي مخنياتي نفلتين سلازي نسو زلنا زلوا مجمرة من نجاري نبراي أنا إيز خلو درفتها تاني سريح الله ألبوم أنا سريح الله مجمرة نلاقي تمسخلا من مين براي نلاقي تمسخلا بنقلنا هيباتني 140 شومان تنشحيبه ألبوم سريح الله اللي بقى أزيكوا جلس كوي بقى من ياكم تزرعهم جوا أنا زي بعد جزء هذا عيلم بر بعد جزء أنا يردي عين مري بعد يتنقرن له زرو نساون قلي بعد جزء ينيرو عيلتنا أنا سينجر مامية بعد حدا كن كتول كلاجين فيديو سريحة رئيال لهم أنا تزرو نحسر بالزبالة سمانة خطف اسكاب حزب بزعبة إنها تحنت زبون نجر كنا جري رأقي حدا سويكو وي حدا سويتي وي حنسيت وي حدا سبعي سويتو كفتح خلق عساب أخذ
ክትፈትሕ ትኽእልያ ምስ ፍትሕ ዘለ ነገር እንዲ ዘይጋጭ ነገር የለኝ ተኾነትማ ተመሪሰን ቁዕረቆ ተስፋ ይገብር እና ቢያንስ ሕማቅ ነገር ወላ ተግበርሲ ቦልክ ደግሞ ጽቡቅ ጌራት ከወን ትኸልያ እያንዳንዱ ነገር ክትሰምዕዎ ከለኹም ሲ ናታ ሕማቅ እንበር ናታ ጽቡቅ ይተዛረባ ሰዓትን ፈራአን ወዲዋ ማለት እግዚአብሔር ይኹም በስማም እና ኣነ ታይ ተዓዚባ ቅንኢ ብቕን ሕርር ክብል ከለሰብ ናይካ ሕማቅ ጥራሕ ይዝረአን በይ ጽቡቅ ነገር ካስ ይረአን ሓደ ዝተፋቱ ሕሳባት እኮ ሕማቅን ጽቡቅን እዮም ዝዛረቡ ናይዚ ግን ቢኢስዎ ድንግልና ከይቀረይ ባዕለ ከም ዝወሰደው ግን ኣብዚ መጽ ተናጊርኒ እንኳን ደሰለካ ብዝኾነ እና ክብራት ሓወተይ ታይኽብለክን ይፈቱ ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ ናወድም ማለት እዩ ወላ ምንም ይተሃለኸን ታይም ይኽለክን ካብ ሃፍታም ወድ ትምርዓዋሲ ድኻ ወድ ተመርዓዋ ማለት እዩ እውነት የዝለክን ንስኻትክን ሃፍታማት ኩና ኣይትኹና ድኻታት ኩና ሃፍታማት ኩና ሃፍታም ወድ ከይትምርዓዋ ርኢኽኖ ካብ ሃፍታም ዝርከብ በስላሴ ስም ኣብ ጸቢል ሕማቅ ከጥራሕ ይዛረብ ጽባሕ ንጎ ኸዓኒ ኣብ ዓራት ዝገበርጎ እያንዳንዱ ክዛረብ እዩ ማለት እዩ በስላሴ ስም ፈጣሪ ልቦና ይሃቦ በእውነት እና ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ ትቐልቆ ወዲ ንገንዘብ ኢልክን ዘይኾነሲ በቃ አፍቅር ካብ ልብህ እንደና ፍቅር ክና ንስኸ ካብ ልብ ይዘፍቅረክ ንጠኦምድዩ ወይስ ንጠኦምድኽን ከመገርክን ትቃረው ኣለክን ዝል ልብ በላ ከምዚ ዓይነት ወርደት ከየጋጥመክን ማለት እዩ በስማ